Up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror. Salut les filles, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout se passe très bien chez vous. Donc اليوم جيت لكم بune nouvelle vidéo اللي انا شخصيا كيعجبني نتفرج في هذا الجونغ دو فيديو كنستافد منهم، حيت جبت لكم بزاف ديال لي برودوي اللي سالاو ليا اي كنفكر واش نعاود نشريهم ولا لا. كاينين شي وحدين اللي ديجا شريتهم، كاين شي وحدين اللي ما عمرني نعاود نشريهم. دونك بغيت نبارطاجي معكم هاد القضيه هادي. اوسي بغيت نقول ان هادو وي سو سون دي فوزونغل، اي الا شفتوا لا فيديو ديال كيفاش كنركب لي فوزونغل نخليها لكم هنا. هادو سي لي ميم فوزونغل غير بدلت ليهم الصباغه، تبان لكم لا كولور ديفيرونت اي جادور هاد لا كولور هادي فنه، يلا خديتها من افون. هادشي اللي كاين. دونك دابا ندوزو لا فيديو. اول برودوي غادي نبداو به. دونك غادي نبداو بلا كوليكسيون شوفو، هي اول حاجه. اي غادي نبداو بان ماسك. هاد لو ماسك هذا البنات او ماي جاد. دونك هو هاد لو ماسك هذا سميتو ارغان ستار سي سا. دونك هذا الا بقيتو عاقلين، كنت واحد النهار هضرت لكم كوم كوا درت لا كيراتين بور مي شوفو في الصالون، كانوا كيبيعوا لي برودوي ديال الشعر ديال لا كيراتين. اي دونك كنت شريت انا وماما كنا شرينا شامبوان اي لو ماسك ديالو. اي هذا هو لو ماسك لو شامبوان. المهم ما عاودتش شريتو ابري، مي هذا فريمون كنبقى ليا مده بزاف. شوفوا البواطه قداش قد راسي. دونك هذا ما كنتش عاود شريتو. اي يلاه سالا ليا ديرنييرمون جو بونس شي 1 an et demi ولا 2 ans هو عندي. دونك هذا كيخلي لكم واحد الشعر رطب حيت هذا سي ان ماسك. دونك ديروه للاخر، اي ملي كتغسلوا شعركم منه عرفتي كيبقى الشعر مسبسب بحال ماشي شعركم. فريمون هذا خطير، هذا زوين بزاف. دونك ابري بالنسبه لي شوفو كاين ان شامبوان ديال واحد لا مارك اللي كنت هضرت لكم عليها في اون فيديو، نخلي لكم لا فيديو هنايا تمشيو تفرجوا فيها. سي لا مارك رود تو بيوتي. دونك ديال اون في اللي دارت اون مارك ديالها ديال لي شوفو برودوي بيو. اي هذا سي ان شامبوان من لا غام. Donc هذا c'est un shampoing à base de miel pour les cheveux colorés اللي الشعر المصبوغ والمتضرر. فيه واحد الريحه فنه ديال العسل، الريحه ديالو زوينه اي فريمون كيعاون الشعر بزاف. بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر مصبوغ ومتضرر هذا الشامبوان هذا يصلح لكم. سينو عندهم بزاف ديال لي غام pour différents types de cheveux. Donc vous pouvez faire la commande soit من فيسبوك ديالهم soit من انستغرام soit خلي لكم لو نيميرو دو تليفون ديالهم من تحت. ابري دونك pour les cheveux كاين هذا. دونك هذا c'est un shampoing sec pour les cheveux ديال لا مارك باتيست. الا كتعرفوا هاد لا مارك راها ولات معروفه في المغرب. دونك هذا سي ان شامبوان سيك سميتو بلاش فلورال اند فيمينين. فيه واحد الريحه زوينه ديال سي فري، فيه واحد بارفان فلورال بحال هكا، واحد الريحه زوينه بزاف. دونك هذا لو برينسيپ ديالو ملي شعركم كيبدا يتيدم ولا كتحسوا به يتيدم الوغ كو مازال نقي، تشقوا شعركم بحال هكا، كتحلوا واحد شويه، كديروا لو شامبوان سيك كتحكوه شويه اي كتمشطوا شعركم كيولي بحال يلاه مغسول وناشف وزوين، ما كيبقاش كاع ميدم في مره. اي كتكون فيه ريحه زوينه. عندهم بزاف ديال لي كام. كاينه هذه غوز، كاينه عندهم شوكولا، كاينه عندهم تشيري لي سوريز ايتو. المهم عندهم بزاف ديال لي كام. بالنسبه لو بري صراحه ما نقدرش نكذب عليكم، سوا دايرين 60 سوا دايرين 50 ما عرفتش. المهم انا هذا كنت شريته من واحد السوبر مارشي في فرنسا، كنت خديته بشي 3.50 الا بقيت عاقله. الوغ دابا ندوزو لي دون شي حاجه اللي هي تري انتريسونت. الوغ غادي نهضر لكم على دو بان دو بوش اللي زوينين بزاف البنات. الا بغيتو ان بان دو بوش باش ينقي لكم سنانكم وما يخليش لكم لو طخطخ فيهم ايتو، فريمون ننصحكم بهذا. دونك هذا ليستيرين، الا كتعرفوا هاد لا مارك هادي غتلقاوها في لي سوبر مارشي لي غران سورفاس، اي غتلقاوها ميم عند لي بارفيومري حتى هما. المهم كاين هذا الفيولي هذا فيه بحال المذاق ديال القرفه ولا الفلويو ولا ان تريك كوم سا ما عرفتش.
هذا زوين بزاف الا كنتو بغيتو تنقيو سنانكم وتبقى فيكم واحد الريحه زوينه في فمكم، هذا خطير. اي واحد الحاجه اخرى، الا بغيتو البيوضه ديال السنان ننصحكم بهذا. هذا البنات غير سكرينيه وسيروا خذوه، عينكم مغمضه. il contient قالك du fluor pour des dents renforcées. il renforce les dents et en même temps كيبيضهم السنان، كيبيضهم فريمون. انا لاحظت معاه واحد الفرق بزاف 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 لو افون اي لو ابري ديال سناني مع الاستعمال ديال هذا. فريمون كتستعملوا غير لا بروميير فوا، دونك كتاخذوه كديروا لو بان بوش في هذه الغطا، كتشلوا فمكم كتغسلوه، كيبان لكم بلي سنانكم بداو كيفتحوا، يعني غير في واحد الاستعمال واحد. غير جربوه وردوا عليا. هذا سميتو سوان بلونشور. ندوزو للسكين كير، سكين كير بور لو فيزاج. نبداو باول حاجه اون كريم هيدراتونط اللي كتعجبني بزاف ديال ايف روشي اللي هي هذه. دونك هذه سميتها هيدرا فيجيتال، راه تلقاوها زرقاء. كاين دو تيب، كاينه بور لي بو نورمال ا سيش وكاينه بور لي بو نورمال ا ميكست الا بقيت عاقله. دونك نابورت كيل تيب دو بور غادي تلقاو لا كريم ديالكم هيدراتونط. هذا جو بونس داير شي 70 درهم بحال هكاك الا بقيت عاقله. الوغ هذا سالا ليا اي عاود خديت واحد اخر. دونك كيجي بحال هكا، هنا مكتوبه هيدرا فيجيتال، سي لا غام ديالهم الزرقاء سميتها هيدرا فيجيتال. دونك هذه سي اون كريم ريش، كتبقى قالك 48 اور بور اون هيدراتاسيون اكستريم. دونك هذا سي فري انا سكو جادور سي الريحه، بعدا الريحه زوينه اي لا تيكستور. دونك كتاخذوا غير واحد شويه، نوريكم غير هنايا شتي كيفاش كتدخل في لابو، كتدخل دغيا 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 داير بحال دايرين الماء في لابو ديالكم. حاجه اي زوينه بزاف بالنسبه للبنات اللي عندهم لابو سيش وكيبغيو يدغاتيو، بالاخص في هذا البرد هذا ننصحكم بهذه بزاف بزاف. ابري في لا ميم غام من عند ايف روشي ميم كنت خديت هاد لو كونتور دي زيو. دونك هذا حتى هو هيدرا فيجيتال سميتو جيل فري ديفاتيغون اي هيدراتون. دونك هذا كيدار تحت من العينين كوم سا il hydrate لو كونتور دي زيو اي كي عنده واحد ليفي بارد، دونك بحال كيبرد تحت العينين. هو هذا زوين بزاف، كنت خديته ب 50 درهم من عندهم اي غادي نعاود نشريه، غير مازال ما كتبش، مازال ما مشيتش ليفروشي، مي هذا ناويه نعاود نشريه ان شاء الله حيت زوين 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 بزاف. ابري كاين واحد لو غوماج بور لو فيزاج اللي كنت تاوا خديته من فرنسا. كنت خديته بشي 3.50 بحال هكاك، الوغ كو في المغرب كيدير شي 90 درهم 100 درهم بحال هكا في لي كونط سورفاس. الوغ هو هذا، دونك هذا سي ان غوماج اكسفوليون ديال لا مارك نوتروجينا اي هذا سي بور لي بو غراس، اي قالك كيحيد لاكني وكينقي لي بور وكي المهم كيدير كاع داكشي زوين لابو اللي فيها لاكنيتو. انا استعملته حيت كيف عارفين عندي لي بوطون مره كيبقاو ينوضوا كيجيو كيتوحشوني، دونك مره كيبانوا. كنت خديت هذا، مي هذا ما صدقش ليا البنات، ما عجبنيش دو تو. هو فيه ريحه فنه، فيه ريحه زوينه، لا كولور ديالو غوز، فيه واحد الحبيبات صغيورين باش كتاكسفولي وجهك، مي انا ما عجبنيش حيت نوض ليا واحد الحبوب صغيور. دونك هذا ماشي سالا ليا، مي حبست الاستعمال ديالو، راه وصل ليا حتى لهنا جو بونس، حبستو حيت ما صدقش ما صدقش. مي ابري اكتشفت واحد اخر، كانت ما كوزين جات من فرنسا و جابت معاه واحد ليكسفوليون، المهم سي ان غوماج اكسفوليون بور لو فيزاج اوسي ديال لا ميم مارك نوتروجينا. هذا سي ان اكسفوليون اونيفيكاتور بور لو تان. هو هذا غنقربو لكم باش تشوفوا. دونك هذا في لا غام فيزيبلي كلير كوريكت اند بيرفكت، وهذا et قال لك aide à purifier la peau, prévenir les imperfections et unifier le teint, chose qui est très bien pour une peau بحال la mienne. et ملي شفتها كتستعملوا ايتو انا استعملته معاه كانت جلسات واحد مده ديال شهر بحال هكاك، اي دونك انا وليت كنستعملو معاه، تساليتو ليها دوكو ملي مشات خلاتو ليا نكملو. ملي سالا ليا عاودت خديت واحد اخر اللي هو هذا.
هو هذا. دونك سي لو ميم، هذا سالا وهذا يلاه شريته. المهم هذا راه تا هو قرب يسالي. هذا كنت خديته بشي 80 ولا 90 درهم من بارفومري في قنيطره. فريمون زوينه البنات. كتغوميو به وجهكم، كتاكسفوليو به وجهكم، كينقي لكم لي بور، كينقي لكم الوجه، اي اون ميم طون كينقص لكم لي زامبيرفيكسيون و لي طاش ديال الحبوبات. ما كيخليش لكم داك لابو سيش و كي تيغاي، ديك لابو اللي ناشفه واللي كتبغي غير امتى طير. دونك هذا زوين بزاف بزاف بزاف. فريمون غنعاود نشريه ان شاء الله حيت زوين. غادي نهضر لكم على محبوب الجماهير، هو هذا. دونك هذا هذه سي اون او ميسيلير ديال لا مارك غارنيي. دونك هذه قالك سي المهم هاد لا غوز هذه سي بور لي بو سونسيبل. عندهم وحده خضراء اي عندهم وحده جون. هذه زوينه بزاف. انا كناخذ لو غران فورما حيت كيبقى لي مده طويله. اي غادي تعرفوا باللي جون بلا ما نحاول نهضر، بلا ما نحاول نتكلم، بلا ما نحاول نعطي لا في ديالي في هذا، غير انا نوريكم علاش. دونك هذا سالا، هذا راه خاوي. ابخي خديت هذا اللي كنستعملو دابا اللي ما بقاش فيه بزاف. اي قبل ما يسالي لي هذا شريت هذا. كتظنوا بلي كيعجبني ولا لا؟ انا بعدا كنظن بلي كنحماق عليه، الله اعلم. دونك هذا غادي تلقاوه كيدير 50 درهم في لي بارفومري، 60 درهم في لي كونط سورفاس. علاش كتعجبني؟ حيت ما كتخرجش ليا على وجهي، زعما كتخلي لي وجهي نقي، ما نوضات ليا لا حبوب لا حتى شي حاجه. كتخلي لا بو زوينه ونقيه. ما كتبقاوش ملي كتساليو ما كتبقاوش تلقاو باقي الماكياج في لو كوطون ديسك ولا طريق كمسا. ها هي بدات كتشحف. عرفتي راه ما يمكنش شحال كنشحف، ما يمكنش. الحمد لله. دابا ندوزو لو ميك اب. الوغ لو ميك اب غنهضر لكم على اول حاجه نهضروا على لي برايمر. الوغ اول برايمر غنهضروا عليه هو هذا ديال لا مارك فلورمار. هذا سميتو illuminating برايمر. دونك هذا ميك اب بيز فيه 30 مليلتر. فيه الاماونت صافي الكميه اللي كتكون في لي فون دو تان اللي هي 30 مليلتر، شوز كي بيان. اي بالنسبه لو بري ديالو داير 100 درهم. هذا كانت شريته ليا صاحبتي في عيد ميلادي العام اللي فات. اي فريمون زوين بزاف بزاف بزاف. خاطر هذا علاش كديروه؟ يضغط لابو كيفيكسي لكم ماكياج فريمون نهار كامل، ما كيتحرك ما كيتزعزع. اي اناغريس با لابو، يعني ما كيحرق لكم حتى شي حاجه. فريمون زوين. اللي عجبني في الباكاجينغ سي كو اشاك فوا كتستعملوا هاد اللعبه هذه اللي فيها لو برودوي كتبقى طلع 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 حتى كتشوفوا شحال باقي لكم. دونك هنا انا باقي لي غير هاد شويه كيكا البيض. اي دونك خاصني نعاود نشري. ثاني حاجه وي كاين ان اوتر برايمر اللي كنت كنستعملو بزاف بزاف. دونك هذا ديال لا مارك ميبلين سميتو نيو بيبي سكين. الوغ هذا سي بور كينقص لكم من لي بور، يعني ما كيبقاش كيماتيفي لكم هاد البلاصه هذه اللي فيها لي بور بزاف باش ما كيبانوش لكم لي بور ملي كديروا لو فون دو تان. اي دونك هذا فريمون عجبني بزاف بزاف بزاف. il est transparent et en même temps في واحد l'effet mat vraiment qui matifie لكم le teint et qui مسح بحال كيمسح لكم لي بور. ما كيبقاوش كاع يبانوا لي بور بحال ما عندكمش كاع ما عندكمش. بون سيتي 120 درهم بحال هكاك 100. et دابا غادي تلقاوه قل شويه حيت شحال هو كاين دابا. راه خرجوا دوطخ فيرسيون ديال هذا النيت، مي هذا الزرق كيبقى انا مون بريفيري. دابا ندوزو لو فون دو تان. اي لو فون دو تان ديالي اللي هو mon coup de cœur, vraiment mon coup de cœur, et qui m'a il match mon teint li c'est le même teint ديالي انا ديال la peau ديالي. هو هذا ديال avant true color. هو هذا في لا ريفيرونس ميديوم بيج. دونك هذا تا هو فيه 30 مليلتر اي زوين بزاف. كنت خديته غير بشي 50 درهم ولا 60 درهم في اون بروموسيون، مي هو جو بونس الثمن الاصلي ديالو داير 100 درهم. في الكاتالوج عندهم في افون عنده اون كوفرونس موين كيبقى مده طويله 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 في لابو. اي زوين ما كينوض لا حبوب لا حتى شي حاجه. فريمون زوين بزاف. انا هذا كيعجبني. اي باش تعرفوني كنبغيه بزاف عاود شريت واحد اخر بيان سور. دونك هو هذا مون دوزيام حيت كيعجبني ما يمكنش. ابري دونك ندوزو لي زونتيسير. عندي جوج ديال لي زونتيسير نهضر لكم عليهم. واحد ما عمرني نعاود نشريه وواحد نعاود نشريه. دونك اللي غادي نعاود نشري هو هذا ديال فلورمار. دونك هذا في لا غام ديالهم
perfect coverage. عندهم l'anti cerne et le fond de teint ديال في هاد السميه هادي perfect coverage. مي صافي ثلاثه ديال لي ريفيرونس ديال الانتي سيرن. اي انا لا ريفيرونس اللي كتعجبني واللي هي مونتان زعما ديال لانتي سيرن هي 03. بالنسبه للسمرات بحالي اللي بغاو ان انتي سيرن كي ني با شير اي زوين بزاف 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 فريمون البنات هذيك كوفري ليكم مزيان اي كيبقى لكم مده طويله ارخص. هذا خديته ب 50 درهم من عند فلورمار اي زوين بزاف. هذا جو بونس سي مون دوزيام ولا مون تروازيام غادي نعاود نشريه ان شاء الله. ابري غادي نهضروا على لونتي سير اللي عمرني نعاود نشري، هو هذا ديال ريفولوشن سميتو كانسيل اند ديفاين. هذه سي اون نوفوتي ديالهم. في حاجه وحده اللي فيه زوينه انا نوريها لكم، هو لابليكاتور. شتي لابليكاتور شحال كبير. دونك هاد لابليكاتور نقدر نستعملو في هاد لونتي سيرن، ولكن هاد لونتي سيرن هذا ما عجبنيش حيت اولا غالي. دونك كيدير 90 درهم في لو سيت ديالهم. انا خديت لا ريفيرونس سي 8 هي اللي صدقات ليا في لا كولور دو بو ديالي. ما زوينش علاش؟ حيت اولا كيسالي دغيا فريمون زعما بلا كذوب البنات. هذا استعملته شي 2 ولا 3 ديال المرات فريمون وسالي دغيا. ما فهمتش كيفاش دار ما كيغطي حتى حاجه. هذا سميتو فول كافريج كانسيل اند كونتور وهو السميه ديالو كانسيل اند ديفاين. فريمون ما كيغطي حتى حاجه. كيتمسح دغيا اولا اي ما كيبقاش مده طويله. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. المهم انا ما حملتوش ما عجبنيش. معيقين في لو بري اي بالنسبه لا كوفرونس والو. اي جو سوي با لا سيل اللي كتقول هاد القضيه، حيت بزاف ديال الناس بزاف ما عجبهمش هاد لونتي سيرن. اي انا ما عجبنيش فريمون. جي با دو تو ايمي هاد لونتي سيرن اي جو فو لو ديكونساي. الا كنتو ناويين تشريوه غير بلا ما تشريوه بلا ما تحطوا فيه فلوسكم، حيت سي با زان بون بلان با دو تو. اخر حاجه غادي نهضروا عليها نختموا بها هاد لا فيديو هي هاد الريحه. هاد الريحه هادي ديال لا مارك بيبي كوزميتيك. غنوريها لكم بلاتي دايره كي بحال هكا. سميتها هاد لا ريفيرونس هادي سميتها ايدياليست، هي السميه ديالها. اي كاينين بزاف ديال لي ريفيرونس عندهم بزاف ديال لي كولور. هادي اورانج، غتلقاو عندهم فير بلو روز جون. المهم بزاف ديال لي كولور بزاف ديال لي ريفيرونس بزاف ديال لي سونتور. باش نشرح لكم هاد لي بارفان هادو سو سون دي دوب ديال لي بارفان غالي. هاد ايدياليست سي لا دوب ديال لو بارفان سكاندال اللي كتعرفوا كاملين دارت بوم هاد العام. سي ان بارفان اللي عاد خرج جديد، نسيت السميه ديال لا مارك ديال سكاندال. مي هادي فريمون سي سكاندال دوب ديالها مي مجهده. هذه زوينه بزاف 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 بزاف، ولكن فريمون ملي تكونوا تستعملوها ديروا بحال هكا وغادي ترشوا. بلاتي باش نوريكم انتم هنا وهي تما، وغادي ترشوا ورشه وحده غتبقى لكم في شعركم في حوايجكم في اي حاجه كانت حداكم غتبقى فيها الريحه ديالها زوينه بزاف. كتبقى مده طويله. بالنسبه لهذه فيها 30 مليلتر كدير 90 درهم. فريمون فيها ريحه فنه خطيره. شحال من مره كنكون دايرها وكيسولوني الناس شنو سميت الريحه اللي دايره. واحد السيده كانت جالسه حدايا وهي تقول لي، كانت جالسه حدايا في القهوه وهي تقول لي قالت لي عافاك واش عندك ريحه. بغيت نديرها نسيت ما درتش الريحه ايتو. كان خاصها تمشي للمحكمه ولا تريك كوم سا. بقيت عاقله. المهم عطيتها، جبت معنا ديما كنهز معايا الريحه في الصك. دونك عطيتها هذه دارتها مشات للمحكمه وجات وهي تجي عندي بقات كتشكرني قالت لي ريحه فنه وصوراتها وكلشي باش تشريها، حيت فريمون الريحه زوينه كتبقى مده طويله. ملي كتبرد كتولي كتولي ريحه حسن بزاف. فريمون هادي ننصحكم بها البنات الا كنتو انتريسي تشريو ريحه ما غالياش وكيف كنقول لكم ريحه زوينه كتبقى مده طويله ايتو. دوب ديال الريحه اللي كدير 800 درهم نتوما تاخذوها ب 90 درهم. و سي فري كو 30 ملل سي ريان دو تو، ولكن راه فريمون كتبقى مده طويله. يعني اصلا ديروا رشه في شحال. دونك لي في وصلنا للاخر ديال لا فيديو. جيسبر ان لا فيديو تكون عجبتكم. جيسبر انني نكون فتكم واخا غير شويه كيكا نكون انني فتكم وانا تكون لا فيديو عجبتكم واخا جات شويه طويله. مي
هادشي اللي عطا الله، زعما ما قدرتش نقص بزاف، كانوا بزاف ديال لي زانفورماسيون خاصني نبارطاجيهم معكم. دونك الا عجبتكم لا فيديو خليو لي دي بوس بلو كوم سا نعرف ان لا فيديو عجبتكم، كوم سا كتشجعوني انني نصور لكم دوطخ فيديو نعرف بلي كيعجبكم لو كونتوني ديالي. Donc je vous dis à la prochaine vidéo Inch'Allah. N'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne Rimet Brunette et salam.